رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. إذا أخذ القرى وهي ظالمة. إن أخذه أليم شديد. إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. لآية لمن. لآية لمن. फिर से إن في. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. يوم مشهود. يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه. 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 يوم يأتي يأتي. फिर से पढ़ें يوم. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه. يأتي لا. يأتي لا. يأتي नहीं पढ़ेंगे يأتي. फिर से يوم. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه. فمنهم شقي وسعيد. فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. لهم فيها زفير وشهيق. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك. إلا ما شاء ربك. إن ربك
ربك فعال لما يريد إن ربك فعال لما يريد فعال لما يريد فعال لما يريد فعال فعال لما يريد لما يريد फिर से पढ़े إن ربك إن ربك فعال لما يريد وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما دامت السماوات ताप पे क्या है फिर से पढ़े खालिदीन फीहा خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ غير مجذوذ فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص फिर से وإنا وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص وإنا لموفوهم لموفوهم तो इसको लमुवफ्फूहुम नहीं पढ़ेंगे लमुवफ्फूहुम फिर से वइन्ना لموفوهم نصيبهم غير منقوص منقوص ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب وإنهم لفي شك منه مريب फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से وإنهم لفي شك منه مريب وإن كلا لما ليوفونهم
ليوفينهم ربك أعمالهم وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم كلا لما ليوفينهم फिर से وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم देखिए وإنا नहीं है और ला युवफ़ियन्नहुम नहीं है फिर से وإن إنه بما يعملون خبير फिर से فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات إن ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون أولو بقية ينهون بقية أولو
ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين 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 وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وتمت كلمات नहीं है फिर से पढ़ें وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وقل للذين لا يؤمنون
وانتظروا إنا منتظرون تاكو طا की तरह नहीं पढ़ना फिर से पढ़ें وانتظروا ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون وما ربك بغافل عما تعملون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.